بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله العظيم رب العرش العظيم بعزته بعظمته بقدرته بكمال إحسانه، نسأله في هذه الساعة المباركة في هذا المكان الطيب المبارك وبعد هذه الفريضة العظيمة إن الله يغفر لنا ولكم ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل جميع ما نتعلمه ونعلمه خالصا لوجهه الكريم، وأن يصلح لنا ولكم الظاهر والباطن ويكفينا كل شر وكل بلاء وكل فتنة. طبعا سأتكلم عن أمرين. الأمر الأول بيكون رحلة قبل الرحيل، وطبعا هي 10 مراحل سنوجزها إيجاز من باب إيصال الفكرة. والأمر الثاني إذا كان فيه متسع في الوقت نعلق على 10 ذي الحجة، لأن بقي عليها 3 أيام والقرب هذا في الحدود هذه، ونحن على أبواب هذه 10 المباركة، ونسأل الله أن يبلغنا وإياكم إياها بعفو ومعافاته، ونحن في خير وعافية وصلاح واستقامة جميع المسلمين. رحلة قبل الرحيل هذه ابتداء من الموت وانتهاء بالدخول أهل الجنة الجنة ودخول أهل النار النار. 10 مراحل يقطعها المؤمن في 10 مراحل ويقطعها الكافر في 8. من استعد لهذه الرحلة مرت عليه هذه الرحلة بكل سهولة ويسر، ومن لم يستعد لها فستمر عليه بكل صعوبة وعسر. وقال الشنقيطي الله يرحمه: ما مثل ذكر الآخرة في ترقيق القلوب وتزهيدها في الدنيا وفي جعلها ترغب في الآخرة وتستعد لها. ما في زي ذكر الآخرة. مهما وعظ الإنسان هذا حلال هذا حرام، ما في هناك، إذا ما هناك إيمان ما في تكون هناك استجابة. ولذلك أيها الكرام، نتيجة أن الناس رغبوا في الدنيا وزهدوا في الآخرة نتيجة ضعف العلم بالآخرة. عند الناس علم سطحي بموضوع الآخرة، يعرف إن فيه جنة فيه نار، بس ما في معرفة لتفاصيلها حتى يكون عنده إيمان وعنده رغبة. طبعا أيها الكرام، المراحل 10 هذه المؤمن تمر عليه بكل سهولة ويسر، وأيضا لا خوف عليه فيما تسمعون من أهوال ومن عذاب. والكافر والعاصي ستمر عليه صعبة. أول مرحلة الموت، والموت هو مفارقة الروح الجسد. وتصور الإنسان المؤمن تسل روحه مثل الشعرة من العجين. شوف المرحلة هذه، نحن نقول تمر عليه بكل سهولة، تسل روحه زي الشعرة من العجين. والكافر تخرج روحه والفاجر مثل الشوك اللي ينزع من الصوف، مثل الشوك اللي ينزع من الصوف. شوف كيف المرحلة هذه تمر على الكافر وعلى المؤمن. هذه مرحلة الموت باختصار، هي مفارقة الروح الجسد. يقول عمر بن عبد العزيز عليه رحمة الله: إن الله خلق الإنسان للبقاء لا للفناء، وهو إذا مات ينتقل من مرحلة لمرحلة، ما في زي ما يقول مثواه الأخير، ما في مثواه أخير. هو كان في بطن أمه، انتقل للدنيا، ينتقل للبرزخ، ثم ينتقل للقيامة، ثم يصل إلى مرحلة فريق في الجنة وفريق في السعير. هذه المرحلة الأولى. المرحلة الثانية القبر، إعادة الروح للجسد. الآن لما يموت الإنسان سترجع روحه إلى جسده، وهو أول ما يدخل القبر كيف يكون حال الكافر والفاجر وكيف يكون حال المؤمن. أما المؤمن إذا أجاب على الأسئلة 3 المكشوفة: من ربك، ما دينك، من نبيك، يفرش له فراش من الجنة، وبعدين القبر مغلق، لا باب ولا شيء، يفتح له نافذة على الجنة ويجيه من روحه وريحانه.
القبر هذا اللي متر وتقريبا ونص متر طولا وعرضا، أو متر ونص، هذا القبر يوسع له مد البصر، يعني شوف تصور. والكافر والفاجر يضيق عليه القبر حتى يختلف أضلاعه. وهذه اسمها مرحلة البرزخ، إعادة الروح للجسد وتستقر فيه الأرواح. لأن هذه المرحلة اسمها مرحلة القبر، السؤال والذا. المرحلة الثانية المرحلة الثالثة مرحلة البرزخ. احنا طبعا نوقف على المرحلة الرابعة، طبعا ما نستطيع نكملها لأنها بالطول عليكم. احنا المرحلة الثالثة مرحلة البرزخ، وهي استقرار الأرواح في البرزخ. باختصار، أرواح المؤمنين في أعلى عليين، وأرواح الكفار والعياذ بالله في سجين. طبعا المؤمنين متفاوتين في أرواح المؤمنين، الأنبياء في العليين، أرواح الشهداء في حواصل طير، وطبعا هي حياة كاملة. وبالنسبة للمؤمن نسمته يقول كهيئة طائر يعلق في أشجار الجنة. العصاة من الموحدين يكونون في القبر، أرواحهم في القبر، وتعذب بحسب ما عندها من العذاب، ثم يرتفع عنها العذاب، اللي سنة اللي سنتين اللي سنين، ثم يرفع عنها العذاب ويرتقي إلى عليين. لكن أما الكافر فعذابه دائم إلى النفخة. ما هو متى ترتفع أرواح الكفار والمؤمنين تدخل في الصور؟ ما قال بين النفختين اللي 40، قال 40 يوم، 40 شهر، 40 سنة. ما قال الرسول، لا، يقول الراوي ما أدري، هي 40 اللي بين النفختين. هذه تنتقل الأرواح من سجين ومن عليين إلى الصور، لأن استعدادا لنفخها. طبعا المرحلة هذه أيها الكرام اللي هي مرحلة استقرار الأرواح، باختصار المؤمنين في عليين والكافرين في سجين. المرحلة الرابعة ونقف عندها التدمير الكون. الكون هذا اللي هي الدنيا لها بداية ولها نهاية، والله سبحانه وتعالى يقول في سورة الرحمن: كل من عليها فان. هذه واحدة. الثانية: كل شيء هالك إلا وجهه. الثالثة قال: كل نفس ذائقة الموت. طبعا شوفوا، بالنسبة للرسول صلى الله عليه وسلم عمر الدنيا ما حد يدري كم هي. في ناس، واحد قال عمر الدنيا 7000 سنة، ذكر أظن القرطبي، وفي أيضا في الإمام السيوطي له كتاب الزاخرة كذا، نسيت عنوانه كذا، للإمام السيوطي له، وذكروا إن في أقوال إن لها 7000 سنة، ولكن الله أعلم بإيش. يسألونك عن الساعة قل علمها عند ربي، ما يدري. لكن الرسول ضرب لها مثال، قال إن الدنيا مثل النهار، طلوع الفجر. قال: فاليهود ومن قبلهم عملوا من أول النهار إلى الظهر، والنصارى عملوا من الظهر إلى متى؟ إلى العصر. ثم هذه الأمة ستعمل من العصر إلى الغروب. حتى الراوي في الحديث الآخر في مسند أحمد قال إن الرسول خطبنا بعد صلاة العصر، وبعدين قد الشمس لما وصلت الشمس على رؤوس النخل، يعني قد هي على وشك الغروب، قال: ما بقي من الدنيا إلا مثل ما بقي من هذا النهار مثل معه هذا الغروب. يعني شوف كيف الشمس على وشك الغروب. طبعا سبحان الله لما جيت تقلبها 7000 سنة ما هي محددة، والرسول الله ضرب لها وقال: بعثت أنا والساعة كهاتين، أشار بالسبابة. طبعا لو كانت بحساب الدنيا كان قد قامت لأنها على أيامنا، لكن أيام الله غير. في سورة الحج: ويستعجلونك بالعذاب. متى الساعة؟ متى العذاب؟ هذا الكفار اللي يقول يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها، هم يطلبون بالساعة ويطلبون بالعذاب، وما في عاقل يطلب العذاب أصلا. طيب ولما ينزل عليك العذاب بيش بتسوي؟ عندك القدرة على دفعه؟ ما تستطيع. فسبحان الله يقول: ويستعجلونك بالعذاب وإن يوما عند ربك كيش؟ ك1000 سنة مما تعدون. يعني أيام الله سبحانه وتعالى
فيما في أيام الدنيا اليوم الواحد بكم؟ ب1000 سنة، ما هو زي 24 ساعة. اليوم قال وإن يوما عند ربك ك1000 سنة مما تعدون، يعني ما زي حساباتكم. لو أن على حساب أيام الدنيا كان قد قامت، أنا بعثت أنا والساعة الشمس على الغروب كان تغير. طبعا في نقطة ثانية في الحديث، إن قال إن الدنيا مثل الإناء الذي شرب صفوه وبقيش كدره، ما بقي إلا شيء فيه غثاء وفيه سبحان الله والكرام. الدنيا ما بقي فيها إلا فتن، محن، مشاكل، قتل، حروب، هموم. هي كذا باختصار، لأنها تجي علامات الساعة على فتن كثيرة. معروف الرسول صلى الله عليه وسلم لما قال إنها ما بقي منها من الدنيا إلا فتن، محن، ويمسي المؤمن كافر ويصبح مؤمن، وتقلب الناس كذا. إذا اشتدت العلامة الصغرى سبحان الله بسورة القمر، اقتربت الساعة وإيش؟ شق القمر، هي من علامات الساعة انشقاقها. وطبعا سبحان الله يا إخوان، طبعا هي لها صغرى ووسطى وكبرى، وهي بتجي وقت صعب جدا في آخر الدنيا. يقول ما بتصفى الدنيا في آخرها إلا في عهد عيسى بن مريم. عيسى بن مريم كل مدة مكثة في الأرض 7 سنين، وهذا الرجل المبارك تلقى الأمانة في الأرض في عهده، ترعى النمور مع البقر والذئاب مع الغنم، يلعب الأولاد بالحيات، علشان تصور الوقت عليه السلام. وتفتح تقول تفتح السماء بركاتها، تنبعث الأرض، واللقحة الواحدة من البقر تكفي القبيلة كاملة، بقرة واحدة يشرب منها قبيلة كاملة، وتبعث الأرض بركاتها. ويجلس الرجل في حقف الرمانة، ولذلك عشان البركة والخير اللي بيحصل في عهد عيسى بن مريم. طبعا سبحان الله تدمير الكون هي المرحلة هذه اللي يسمونها المرحلة الرابعة، الفناء الشامل للكون. السماء تتشقق في سورة الرحمن، فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، يعني كالجمرة الحمراء. السماء تنشق تصبح زي الجمرة الحمراء، وبعدين النجوم تتساقط، والجمر البحار تفجر وتسجر، تفجر بعضها في بعض، تنقلب إلى نيران عظيمة تأكل تشرب المياه هذه وتبخر المياه هذه كلها. نيران هائلة، لأنها قال البحار سجرت قلبت إلى نيران، تنبعث نيران، والمياه هذه اللي معها ما تسوي معها شيء، تذوب وتتبخر، ونسأل الله العافية. والجبال تنسف، والنفوس تموت، كل من عليها فان، ويدمر الكون كله، ولحظة صعيبة وتكون على ناس أحياء. الأموات ما يشعرون بشيء من هذا، الأموات اللي في القبور ما يعرفون عن شيء عن هذا، إنما تكون على ناس أحياء. حتى ورد إن الرجل يلوط حوضة، واللي يأكل واللي يشق الثوب في السوق تبايعون، وينفخ النافخ. طبعا نفختين على النفخة الصور اللي هي نفخة التدمير، يقول أولها فزع وآخرها موت، صعق، لأنها تمد. يقول لك صيحة واحدة ما لها إيش من فواق، من انقطاع، لأنه ينفخ النافخ يفزع من في السماوات وفي الأرض. والله في واحد طرق الباب طرق شديد، طبعا إنسانه داخل الغرفة إذا ما هو متهيل ذا يفزع الصوت إذا كان هائل، فما بالك لما تجيك الآن البوارق في المطر، الصواعق، شوف كيف هي تخيف. لما قال عمر بن عبد العزيز وعرفات، وجاءت كان في سحب وجاءت صواعق، قال هذه آثار رحمة الله، فكيف تكون إيش آثار عذابه، كيف يكون؟ فسبحان الله يا الكرام، يقول إن زلزلة الساعة شيء عظيم، تذهل كل مرضعة عما أرضعت، تضع كل ذات حمل حملها، ترى الناس السكارى. هذه المرحلة للتدمير، وهي مرحلة صعبة جدا على ناس أحياء، وهم شرار الخلق اللي بعد الريح، لأنها ترسل ريح تقبضهم. طبعا المرحلة هذه موجودة على اليوتيوب، مكتوبة كاملة بالتفصيل، أنا أخذتها مرحلة، هي 10 مراحل، وهي موجودة
على جمعية الدعوة في تندحة، موجودة بتفصيلها. وهذه المرحلة أيها الكرام الفناء، جي المرحلة الثانية الخامسة اللي هي إعادة الخلق بعد الفناء، إعادة الروح للأجساد. هذه المرحلة الخامسة تسلسل البعث من القبور للبعث والنشور والحساب. ثم المرحلة السابعة الحساب، وينقسم الناس إلى 3 أقسام. ثم الميزان، والكافر عند المرحلة الثامنة الميزان يتحول للنار، خلاص يوقف عند المرحلة هذه. بعد الميزان يوزن فين عذابه ويتحولون على النار. باقي مرحلتين للمؤمنين اللي هم مرحلة الصراط، هذه التاسعة. ثم المرحلة القنطرة. القنطرة هناك التهذيب، قبل ما يدخل أهل الجنة الجنة ينزع ما في قلوبهم من غل وغش حسد، ويصبحون في الجنة أخوان على سرر متقابلين متحابين متودين. أسأل الله أن يتمم علينا وإياكم نعمته. طبعا ما نستطيع أن نواصل في الموضوع العشر، لكن هي أيها الكرام جعل الله فيها فضيلة الزمن والمكان، استغلوها أي عمل فيها في خير. نسأل الله في هذه الساعة المباركة وهو يرى مكاننا ويسمع كلامنا. اللهم يا جبار السماوات والأرض، يا إله الأولين والآخرين، أنت وحدك الذي تجبر كسر المكسورين وترحم الضعفاء البائسين. نسألك لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين. اللهم ارحم ضعفنا جميعا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم تولى أمرنا في الدنيا وفي الآخرة، اكفنا كل هول دون الجنة. اللهم آمنا من كل ما نخاف في الدنيا والآخرة، اللهم اعطنا كل ما نرجوه. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمارنا أواخرها، خير أعمالنا خواتمها، خير أيامنا يوم نلقاك. ارزقنا الأمن في القبور والأمن يوم البعث والنشور. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تبارك لنا في بقية هذا الشهر المبارك. اللهم بلغنا 10 ذي الحجة بعفوك ومعافاتك، ونحن في خير وعافية وصلاح واستقامة. اكفنا واكف المسلمين في هذه البلاد وفي كل مكان من المسلمين. نسأل الله يكفينا كل شر وكل بلاء وكل فتنة. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.